Bonsoir, bonsoir tout le monde. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ كيفاش داز نهاركم؟ خصوصا الوليدات اللي اليوم مشاو للمدرسة. مع الأسف وليدات أخرين بتاتر تحرموا من هاد الفرحة، لكن المصلحة ديالهم كما كتعرفوا أن في مدينة الدار البيضاء، لأن لي تو طالعين تأجل الدخول ديالهم المدرسي. Je trouve que c'est une très bonne et très sage décision. مع داك لي طول اللي ولينا كنشوفو هاد اليومين. اذا كنقول للوليدات الاخرين هنيئا لكم، والله يحفظكم وليداتي، والله يكون معاكم انتوما والاساتذه ديالكم، وعوده ميمونه للمدارس ديالكم. بالنسبه للدار البيضاء كنقول لهم ما تقلقوش، كنقولها لي بارون، كنقولها للوليدات ما تقلقوش وليداتي. هذه عام 14 اليوم دابا دوز ان شاء الله. المهم ان ان شاء الله وباذن الله كل شيء الامور تدوز بخير، ويا ربي الله يغلبنا على هاد الوباء خلال هاد ال 15 يوم. راه ماشي بزاف. غير شويه ديال الصبر وشويه ديال il faut y mettre un peu du sien. نتعاونوا كاملين ونحاولوا نطبقوا كل ما قالوا لينا. ما غاديش نعاودوا ديما التباعد بيان سور والكمامات وما نخرجوش الا للضروره. هادشي راه المصلحه ديالنا. شفت خلال مون باساج في المواقع التواصل كاينين الناس اللي مقلقين علاش ما دخلوش. راه هادشي خصكم تفهموا ان راه المصلحه ديالكم. واللي ما كنفهمش ما عرفتش، احنا راه كنا مغاربه، لكن علاش ما عمرنا كنفرحوا الحاجه اللي كانت خصنا نكونوا ننتقدوها؟ لا. في قبل ملي كان قال الوزير بين ان الدخول المدرسي غيكون لو سات، ناضوا الناس قال لك لا وهذا ومع الوباء وحنا خايفين على وليداتنا. وشحال من واحد قال لك انا ما نصيفطش ولادي. وكانوا اللي بيان سور ضد سميتو التعليم عن بعد، وكان اللي عن قرب حتى هو وداكشي الحضوري، يعني اسمحوا لي. دابا منين قالوا لكم في سيغتان فيل بحال كازا، ومازال دابا يشوفوا لي زوتر فيل اللي فيهم لو تو الفي، اللي فيهم الناس مرض بزاف. وهذا طبيعي انهم يوخروا الدخله المدرسيه. هذا يعني انهم كيفكروا، ماشي كيجيو كيمبوزي لكم دي شوز. اسمحوا لي، هذه هي الحقيقه. داكوغ. عمرنا ما كنكونوا فرحانين، ديما كنبغيو ننتقدوا، ديما ننتقدوا وديما ننتقدوا بلادنا. علاش ما نكونوش مع بلادنا؟ وعلاش ما نخموش شويه؟ راه هادشي راه ماشي معقول. اذا انا كان من رايي البسيط، كنقول انها اون ديسيزون تري تري ساج اللي خداو. المدن اللي فيهم لي تو عامرين، وسورتو راكم كتشوفوا الدار البيضاء ما بغاش يهبط لو تو. هبطوا كانوا شي مدن فيهم سميتو الناس اللي مرض كتار وهبطوا مع الوقت. الا كازا غاديه وكتزايد. اذا واش كتظنوا انه زعما كان من المستحسن انكم تصيفطوا وليداتكم؟ انا كنقول لا، لا، من الاحسن يبقاو في ديورهم. وكنقول لدوك الناس اللي مخلين ولادهم من غير هاد الدخله المدرسيه، اللي كيخليو ولادهم كيدوروا في الزناقي، جمعوا وليداتكم وحافظوا عليهم وخليهم في الدار. انا عارفه كاينين شي ناس خدامين كانوا كيتسناو الدخله المدرسيه. نكونوا واقعيين، كاينين شي وحدين اللي كيقول لك ابطا لي انت تكون الدخله المدرسيه باش نتهنى منهم، راه صدعوني. هادشي راه واقع، ماشي كنجبدو من راسي. كنقول لهم صبروا شي شويه مع وليداتكم، واكيد ان السلامه ديالهم كتهمكم. اذا ما فيها باس الا تسنيتو 14 يوم. شوفوا كي ديروا، هي توجور اون سوليوشن. المهم ان تحافظوا على وليداتكم وعلى السلامه ديالهم. هذا كان رأيي في الموضوع. إذا بلا ما تقلقوا. وفي المدن الآخرين طلبوا مع هذوك الوليدات اللي دخلوا، حيت راه وليداتهم هما وليداتنا ووليدات الشعب المغربي كاملين. طلبوا معاهم الأمور تدوز بخير وعلى خير. راه حيت
راه كيصيفطوا الناس الفلذات ديال الكبد ديالهم. اذا الله يكون في عوانهم والله يحجبهم والله يحفظهم، والاساتذه حتى هما اللي حقيقه كلهم كلشي معرض لهذا الوباء. اذا الله يحفظهم والله يكون معهم، وعوده ميمونه للمدارس. وان شاء الله نسمع عليكم في اخر العام الى بقينا في الحياه، نسمع لكم اخبار زوينه، وانكم قريتوا ودوزتوا العام ديالكم بخير وعلى خير وفرحانين، وتفرحوا والديكم وتفرحوا نتوما وتفرحوا الاساتذه ديالكم، وتكونوا لا فيغتي ديالنا. اذا هذا كان واحد بتي رابيل. مع هادشي كنقول لكم العيالات ولا لي بارون في هاد الحاجه الصحيه راه علمنا بزاف الحوايج، واكيد ان بزاف ديال لي بارون سوا اللي كانوا خدامين بجوج، سوا اللي كان خدام لو بير ولا، وجلستوا مع وليداتكم، وسي سور كاينين شي وحدين تقربوا من وليداتهم بزاف. كنتمنى ان داك ديك لاتونسيون، هذاك الاهتمام ديالكم بهم يطول طول المدة، ماشي على حيت كنتو جالسين في الدار. إذا ردوا بال لوليداتكم. أكيد أن الخطر دابا هو الوباء، لكن راه كاين بزاف الحوايج اللي خصكم تردوا البال ليهم. ما تنساوش أن حنا داخلين على، حنا في المواد سبتمبر، داخلين على فصل الخريف، ومن بعد الشتاء. اذا من دابا نبداو نخمو، حيت مازال حنا مازال حاصلين في هذا الوباء. كنتمنى ان شاء الله نتغلبوا عليه. كاينين دي شوز اللي خصكم ما تنساوهمش. داخلين كما قلت لكم، كاينين لي غريب دابا، كاينين لي بروبليم دالرجي الحساسيه، كاين سميتو لازم اوسي، كاين بزاف د الامراض. اذا ردوا البال لوليداتكم، ما تعريوهمش بزاف دابا، حيت هاد الوقت شويه ما يغركمش هاد الشمس وداكشي. بالليل زيدوا لهم شي شويه باش حتى الا تعراو بالصهد وداكشي ما يضرهمش البرد، وردوا ليهم البال. كما ان كاين المشكل ديال كنحاول انا، راه ولادي كبروا ولكني انا وليداتكم هما وليداتي، كنحاول نعاود نشوف معكم شي حوايج بتي غابيل. ما ديروش مني زعما، ما تقولوش راه ما كنعلمكم والو، تبارك الله عليكم راكم قد المسؤوليه. زي دي بتي غابيل وكل شيء. حاولوا انكم تردوا البال حتى تعلموهم داك الكمامه، وقولوا لهم واخا، حيت هادي سورتو بور لي بوتي en première section. تعرف يقدر يكون بحال دابا نكون دايره انا كمامه، يجي صديق ديالي صغيور ولا صديقه ديالي تقول لي عجبتني ديالك، اجي نتبادلوا نشوفوا ديالك كي دايره وكذا، ويتبادلوا كمامات. علمهم ان ما يحاولوا ما يتبادلوهمش، حيت هادو راه دراري صغار. داكوغ. بون الكبار تبارك الله عليهم، كنظن انهم قد المسؤوليه. كنهضر على سورتو على لا بتيت سيكسيون. فكروا في لي كارطابل ديالهم، تقل حيت راه كيهزوا الثقل. كنتمنى ان يكون ارباب المدارس دايرين لهم دي كازي، ويفكروا دون سو سونس انهم ما يديوش كل نهار داك الكيلوات ديال الدفاتر وديال الكتوبه. يكونوا عندهم دي كازي يخليهم فيهم، وداكشي اللي يهزوا في ظهرهم الوالدين يردوا البال. الكارطابل ما يهبطش من تحت الظهر باش ما يتبقالش عليه، يكون عنده هذاك لو دوسي ديالو، داك اللور ديالو يكون ريجيد باش يحمي شويه الظهر. وشنو كاين عاوتاني؟ لو كارطابل اوسي، لي مالادي il faut faire très attention. d'accord. و كاين عاوتاني التربيه تربيه تربيه تربيه. حنا كنربي وليداتنا في الدار، اكيد كاين اللي كيربي وليداتو مزيان وداكشي، من بعد الخطرات كيمشيو للمدارس كيجيبوا كليمات كيجيبوا هضور. اذا ردوا ليهم البال. داكشي علاش كنقول لكم سويي اليكوت، كما كنتو اليكوت ملي كنتو جالسين معاهم في الدار، سويي اليكوت دو فوز انفان. داكوغ. ردوا لهم باب التربيه، حيت التربيه هي الاساس وراكم عارفينها. كما كنقول لكم تردوا البال ان ديك لاتونسيون اللي كتعطيو لوليداتكم راه الي تري امبورطونط. الدري ملي كيحس براسو الي ليفري ا لوي ميم، زعما
ملي كيكونوا الوالدين مشغولين ولا بعاد شويه ولا ما كيردوا لهمش البال، الدري كيتركبوا عنده امراض نفسيه اللي من بعد كتكبر معاه. وكان داكشي علاش كنقول لكم سي تري امبورطون باش توريو لوليداتكم انكم فوز انتريسي ا مرة طبوا عليهم، مرة دخلوا عليهم البيت، مرة هضروا معاهم، قولوا لهم كومون سا سباس كومون هادي، عطيوهم لا طوندريس، عطيوهم لامور، عطيوهم لاتونسيون ديالكم باش يكبروا متزنين ou bien dans leur peau, ou mais ils ne manquent pas ni de tendresse, ni d'amour, ni de rien du tout. D'accord. إذا كونوا à l'écoute de vos enfants. الله يخليكم. كما أنني كنقول وهذه ظاهرة عند كل شيء، ماشي زعما كان بريسك كل شيء، حيت كما كتعرفوا أن ولفنا شوية الماكلة ديال الزنقة حنا الكبار والصغار. بعض الخطرات كتشوفوا الأمهات كيكونوا عيانين ما فيها ما طيب ما والو، كدوز للولد ديالها ديريكتومون الماكدو، ولا دوزو ولا تاخذ له ان ساندويتش، ولا تاخذ له دوزو المحلابه، ولا كل واحد على قد جيبو. الله يخليكم ايفيتي بداو طيبوا شويه لوليداتكم. ما فيها باس نتوما ترجعوا شي شويه للكوزينه. واخا ما يكونش كاين اللي خدامه وكتقول لك ما عندهاش الوقت، وشتي واخا ديريها اومليت او فرomاج، ولا ديريها شي حاجه بسيطه، ولكن ديريها له بيدك انتي ومواد طبيعيه، احسن ما كل نهار مره داكور، مي با تو لي جور. ها سناك، ها شاورما، ها ماكدو، ها هادي فيت اتونسيون الحلاوه بزاف، راه سي تري موفي. حتى انا طوندونس للدراري الصغار، كنتكلم توجور على الدراري الصغار حيت الكبار تبارك الله عليهم راه كيفهموا، وكنظن انهم فاهمين هاد الحوايج. اذا ما تبقاوش داك لي بيسكوي بزاف، داك لي داناب، داك لي دانيت، داك الرايبي، داكشي كلشي فيه لي كولورون، فيه بزاف د الحوايج. حاولوا تعطيو لوليداتكم تغذيه طبيعيه اون بلوس نقيه في ديوركم. اذا حاولوا على العيالات، حيت هذا الشيء راه كنشوفوه شحال من مره. الواحد كاين اللي ما في ما يصدع راسو، وكاين اللي كيجي عيان كيقول لك المهم شري ان ساندويتش وداك الشيء. اذا ردوا البال، الله يخليكم لهاد الوليدات كما كتردوا لهم البال دابا لهاد الشيء ديال كورونا، ردوا لهم البال لا في التربيه ديالهم، لا في الماكله ديالهم، لا في الصحيحه ديالهم. وكنتمنى الله سبحانه يعاونكم عليهم ويعاوننا كاملين. راهم الفلذات الكبد ديالنا. راكم عارفين هادشي، ماشي كتسناوني انا نقول لكم. اذا ردوا لهم البال في هاد المسائل كله. essayez de faire avec eux leur devoir. سي فاسيل بور سيغتان الناس اللي عندهم الفلوس كيجيب استاذ ولا استاذه تعطي سوايع اضافيه، ما فيها باس الا كانوا الوالدين شويه معلمين واحد فيهم، ولا مره واخا كاع يجيب داك الدروس الخصوصيه اللي كديروا لهم. ردوا لهم البال، علموا الدراري الصغار ان ما كاين لا عمي لا خالي لا صاحبي لا صاحبتي لا والو، باش وليداتكم يعيشوا في الامان. راكم عرفتوا شحال من اختطاف، شحال من فيول، شحال من هذا، بوغ ايفيتي كاع هاد المشاكل. علموا لوليداتكم ان راه داك البسكوي ولا داك الشكلاط ولا داك اجي انا راه صاحب باباك ولا خالك ولا هذا. حاولوا تعلموهم شي حوايج اللي غادي يفيدوهم، واللي غادي يبعد عليهم هاد الاذى. هادشي راه كتشوفوا هاد الايامات هاد لي ديرني طون ولينا نخافوا على وليداتنا. اذا ردوا البال دوك الناس اللي ملي كتحطوا وليداتكم في المدرسه. راه بيان سور انا ما كنشكش في المعلمين ولا في الناس ديال المدارس، ولكني سانومبيش راه حتى هم الا شافوكم كتردوا البال راه غادي يعجبهم الحال. ردوا البال لوليداتكم، لا في ديوركم، لا في الزنقه، لا في قرايتهم، لا في تربيتهم، لا في المسائل اللي كيحتاجوها للاحاسيس ديالهم. و essayez de vous rapprocher un petit peu de vos enfants. C'est un conseil de sœur, de mère, de ce que vous voulez. هادشي كله اللي قلت للمصلحه ديال الوليدات ديالنا. اذا كنتمنى ان هاد الفيديو تكون عجبتكم شي شويه وما تكونش ثقيله عليكم.
وكنقول لكم الى فرصه اخرى. تهلاو لي فراسكم، وكنقول للوليدات الله يحفظكم اوليداتي، الله يحفظكم والله يحفظ عائلاتكم، والله يحفظ الاساتذه ديالكم، والله يدوز هاد 14 جور ولا هاد الدخله المدرسيه. بون 14 جور اسمحوا لي بقيت جالسه ديتها من مع كازا. سكيفي كو الله يحفظكم وليداتي. والناس كازا كنقول لهم الله يخليكم. بلا يفو با فوز افولي. انا عرفت كاين اللي مشى خلص المدرسه، خلص الكتب وداكشي، ومنين جا باش يدخل دراري قالوا ليهم بلاتي ماشي دابا، عندكم 14 شهور. ما تقلقوش، راه لا فلوس لا اي حاجه في هاد الدنيا ما تساوي السلامه ديال وليداتكم. الفلوس كيتعوضوا، ولكن الدراري والحياه ما كتعوضش. اذا الى اللقاء، وكنتمنى انكم كنتمنى لكم امسيه سعيده، ونتمنى نسمعوا كل الاخبار ان شاء الله، والله يرفع علينا هذا الوباء يا ربي، والله يحفظ لنا وليداتنا والناس اللي عزاز علينا يا ربي. اذا الى اللقاء، شكرا لكم.